خد البس خاتمك. اسمعيني فكرة، شو ما صار بالأيام نحن لبعض ومع بعض. هذا هو كل شي بتمناه. لساتك زعلانة مني مشان أختك؟ ما بيجوز أزعل، ولازم أحترم وجهة نظرك. يمكن كان معك حق. بظن إني غلطت. يمكن لا، ولأنه نجلة بتكون أختي أنا بشوفها غير ما أنت بتشوفها، فلا تحمل حالك الموقف. أرجوكي، هذا الكلام بيحرجني كتير. أرجوك تحسين. أرجوكي أنت اسمعيني، لازم نأسس حياتنا الجاية على الثقة والتفاهم، وهلأ فيكي تتأكدي إنه ما رح خيب أملك. شكراً تحسين. أنتي تجوزتي أوس لأنك انجبرتي، بس نجلة حبته عن جد. شو بدك مني؟ ايه هدي هدي، ما راح اكلك. ليش واقف فوق راسي؟ روح على تختك. بدي احكي لك حكاية قبل ما تنام. ما بدي اسمع حكاويك. ابنك كتير حلو ومرتك اسمها جيداء، مستأجرة بيت كبير بحي التقسيم. شو سويتوا لهم؟ ولا شي يا فهيم، العيلة بالنسبة لنا مهمة. بس حبيت اثبت لك قوتي وفرجيك شو فيني اعمل، لانه راسك يابس وما بتعرفني، وهالموضوع زعجني، لذلك حطيتك براسي. أرجوك اتركهم بحالهم، أرجوك. أنت عم تترجاني؟ برافو عليك، هلأ بلشت تتعلم الحكي. أرجوك ابني كل حياتي، أرجوك يا معلم. هذا طلبي، إذا ضليت عم تحكي هيك بنقدر نتفاهم وبجوز نصير أصحاب. فيك تنام هلأ. الله يجمعك بابنك. حط القهوة هون ولا عند الشباك بابا؟ لا، حطي لي إياها هون. صحة وهنا. ليلى، تعي عندي، بدي أحكي معك شوي. أنا بدي أروح هلأ، بدي ساوي شعري، بكرة عندي دوام. عادي معي شوي بعدين بتروحي. صحيح أنت ركبتي على الخيل؟ ركبت. ونحن طلعنا من البيت لنتمشى شوي على الكورنيش، وشفنا بالصدفة جارنا أحمد القهوجي وعزمنا على عيد ميلاده. قالوا لي، وحكت لي أمي كمان كيف ضربت الست جوليا. بالله؟ لو تشوفي أمك شو عملت بهالمرة، ما قدرنا نوقفها بنوب. معكن حق. يبدو أنك مستعجلة كتير. لأنه ما عاد في وقت. طيب، بنحكي بوقت تاني، روحي. شكرا لك. اي والله هلكت بالكوي. لسه في قدهم. عم تحكي عن جد؟ نجلة، روحي كملي دراسة، أنا بكمل الشغل عنك، يلا روحي. شو فيها إذا ساعدتكم شوي؟ عم قلك بنتي اتركي وروحي على دراستك، أنا ومرت أخوك بنكمل عنك. لكن هي شغلتي. بدي روح أعمل بديكور، آخذ موعد. شو رأيك تأجليها لوقت تاني؟ ما فيني بوقت تاني أمي، ولا نسيتي إني موظفة، لازم دير بالي على حالي. وبدي انزل على السوق اشتري شوية ثياب. وإمتى بدك تروحي على الدكتورة؟ كأنك نسيتي الموضوع مو؟ بكرة مو هيك؟ بكرة موعدك مع الدكتورة. إيه شو حكينا؟ أهلين يمان بيك. كيفك؟ إن شاء الله ما تكون نايم لهلا. معقول كون نايم؟ نحن منفيق بكير حتى بيوم العطلة. اي ممتاز ممتاز، كنت عم بلعب رياضة وبعد شوي رح نجتمع بالنادي، ما بتجي؟ طبعا بجي. بدنا نرجع اللي أخذته منا. ها؟ خايف أنا اللي آخذ منكم. شو هذا إعلان حرب؟ اليوم بنشوف، رح ننتظرك لتجي. ها؟ اللعبة اليوم رح تكون قاسية. طيب، طاولة هي الحكم.